العنصريه هو اطوال ترى أيوة. كلها انت كريم واحنا نستاهل كلها انت كريم واحنا نستاهل طيب تستاهلوا تستاهل الطيب ابدا بالحصريه موضوع القصيده فيها وهي عن الشعر اسلم يقول موج الكلام اللي ورا الصدر هالدار موج الكلام اللي ورا الصدر هالدار من البحور السبع ولها مجيه مزيج بوح لاقضه بحبله الافكار ووزن شراعه فوق قافه العصيه جرت سفينه شوقها الوافره الحار ورست على ميناه فالابجديه ومن يلهمك نهجه زرع دربك ازهار وندى جبينك للحروف النديه تبداه من وين ومعاريفه كبار وهو الهوايه والهوى والهويه اسهل من النظره واصعب من الثار يحتاج مبدع يتقن المركزيه ويحبه ويرقاله بشعلته النار اليانس الرامي وفى البندقيه يا ذا الادب دورك حجب نصف الادوار عند البدو مع دورته الشاذليه خلقت والاصوات عادي وثرثار ومهدتها لسانك وصار وهبت شجيه وكبرت والاحداث ما غير تكرار ومن فلسفتك لبستها القابليه وانجبت اساطيرك واذا جيت تختار تحتار من تخطب لها الافضليه ماتوا ولا ماتت بديعاته الاثار دليل بان الخلق بصيته حيه وفنت عرب ورا عرب وانت سنجار لو هيئتك عذبه وروحك نقيه ديوانها المفتوح لا طل زوار وتاريخها المصيون مثل الوصيه رسائلك علم وعناوينك اخبار وسارت بها الركبان من طيب نيه مثل المطر لا هل عيد للاشجار تهل ميرت هل حماله اسيه يدفع بك العاشق مهر بنت الأخيار ويوصل بك التايه الحلة القضية قصيدة تبني لها اسم ودار قصيدة ترسم خطى العنصرية غنيت لعيونك وانا الشاعر البار من السما جابك لي الله هدية وهديتها صرح هدايا شعار من شاطي الراحل يا العالمية سلام صح لسانك صح لسانك صح لسانك صح لسانك صح لسانك